انت بتعمل ايه هنا يا ابني؟ لا مفيش، باخد سنلوك على اليخت بتاعي يا حاج. سنبوك ازاي يعني؟ اسمه سنلوك، يعني انا بصطاد سمك يا حاج. واللي بيصطاد سمك بيبص في بق السمك ويرميه كده؟ بتعمل للسمك حجر صحي ولا ايه؟ لا بدور على خاتم سليمان، اصل نفسي ابقى غني. الله يخرب بيت البانجو وسنينه، بوظ جيل بحاله يا ابني، مفيش الكلام ده. مفيش ازاي؟ ده الواد محمود برشامه مأكد لي الكلام ده، مأكد لي ان هلاقي الخاتم، وقال لي بأمارة ان سميغل كان بيصطاد سمك مع صاحبه الهوبت، قام ايه بقى؟ لقوا خاتم القوة، فسميغل قتل صاحبه ولبس الخاتم وهرب. هوبت؟ ده انت هبت منك على الاخر. وبعدين انت مصدق واحد اسمه برشامة يا ابني؟ يعني هو برشامة ودماغه مش معاه، انت بقى ضارب ايه على غيار الريق؟ والله ما شارب حاجة يا عم، ده انا حتى ما بدخنش وبصلي وملتزم. يعني دي دماغك من غير مخدرات؟ لا حول ولا قوة الا بالله. انا هقولك، اصل الواد محمود محمود برشامة. محمود برشامة خد مني 140 جنيه وعمل لي سيرش على النت، ولقى ان لو اصطدت السمكة اللي بالع الخاتم هلبسه واختفى على طول، واقدر بقى اخش اي بنك واخد الفلوس اللي انا عاوزها. هو قال لك تصطاد فين؟ لا مؤاخذة، أنا نسيت إن إحنا كمصريين ما ينفعش نسأل أي سؤال بينتهي بكلمة فين. كلنا عندنا إجابة واحدة ومكان واحد نحط فيه الحاجات اللي بنسأل على مكانها. والله المكان بقى متكربس على آخره. بقى جاوب واحترم نفسك. قال اصطاد السمك اللي جاي من البحر. ياه، ده برشامة حددها لك قوي. السمك اللي جاي من البحر هما اصلا كام سمكة يعني؟ بس انا مش عايز اصدمك، ده مش بحر، دي مزرعة السمك بتاعتي. يبقى اكيد السمك اللي فيها جاي من البحر. يا ابني بلاش غباوة، هيكون سمك بحر جاي هنا يحسن دخله ولا يغير جو؟ ده سمك زريع بنربيه في احواض صغيرة وبعدين نحطه في المزرعة هنا عشان نبيعه لما يكبر. يا لهوي على سنين السودة، يعني 140 جنيه راحوا عليا؟ يا خراب بيتك يا يهود. انت خراب بيتك ب140 جنيه؟ انت هتولول لي في المزرعة هنا. قوم ياض، قوم ياض من هنا روح. الناس خيبتها السبت والحد وانا خيبت ما وردت على حد. الناس بتهبر ورق بنكنوت وانا عايش زي العنكبوت. الناس بتعبي من اليوتيوب والتيك توك وانا مش لاقي فرد التوك توك. انت هتغني عليا يا حبيبي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. طب قوم يا ابني، قوم عشان تروح وانا هديك 140 جنيه. ربنا يخليك يا حاج. يا ابني الحظ مش سمكة مستنياك تجيبها بصنارة. لو فضلت تستنى من غير ما تفكر وتشتغل عمرك ما هتصطاد غير الهوا. وممكن السمكة الكبيرة اللي بتدور عليها في البحر هتلاقيها واقفة تحت رجلك. يا ابني مش دلوقتي، فوق معايا. مش قصدي كده، اسهلها لك، اقصد ركز في حياتك وسيبك من الجري ورا الاوهام والسراب ومغارات الذهب. لو ربنا كاتب لك تلاقيه هتلاقيه، زي ما ربنا بعت سيدنا موسى والخضر يبنوا سور على كنز ذهب علشان الطفلين اليتامى يكبروا ويلاقوه. قشطة، انا يتيم وعندي سور البيت واقع نصه، هروح ابنيه وادور تحتيه. شوف يا ابني، انا عرفت انت هتنجح ازاي. انت غبائك مبهر الصراحة، ممكن تستغل الميزة دي. خلاص يا عم، اي خلاص يا عم مش هبنيه، خلاص يا عم مش هبنيه، هدور تحتيه على طول. يخرب بيتك، السمك اللي اصطادته في مخ عنك. اسمع يالا، لم صنانيرك دي وقابلني على اول المزرعة، اديك 140 جنيه وما اشوفش وشك تاني هنا، فاهم؟ و30 جنيه اركب ميكروباص لبيتنا والنبي يا حاج. يا صبر ايوب، يلا تنيل قابلني هناك. حاضر يا حاج، في ديلك وراك اهو، في ديلك. عندك سمك قد ايه ده برشامة؟ طمني. كده معانا 4 كيلو سمك بولت، اقل من اللي جمعناه امبارح يا ياقوت. فضل ونعمة من ربنا. اخلع انت بالسمك وانا هروح اجيب 140 جنيه واجرة الميكروباص من عمك ايوب اللي عامل لي فيها ابن خلدون ده كمان.
في المزرعة سمكة بتزق سمكة، عالشط واقف ياقوت بشبكة، وضحكنا عليه واخدنا السمكة. في المزرعة موجة بتزق موجة، عالمركب جايلي أيوب بهوجة، وضحكنا عليه واخدنا السمكة. في المزرعة سمكة بتزق سمكة.